رد بالك، راه اي واحد قرب ليك ممكن يكون خطر. هاد الشيء مثبت بزاف في علم النفس الاجتماعي. من هنا بدات القصه ديالنا. اول نهار غادي نجي للشينو، اول نهار غادي نجي للشينو كطالب مغربي. وصلت للجامعه، وصلت للسكن الجامعي. قبل ما ندخل الدور خصك تشري واحد الساروت. الا وبيا كنت تصادف مع واحد الدري عند الباب ديال السكن الجامعي. قال لي يا انت طالب جديد، راه كاين واحد الروم كنت ضيجه واخدها، وإلا بغيتي نقدر نخليها لك، راه باقي عندي الساروت. اللي خلصني في الساروت ومرحبا انت خذ الروم. المهم هذاك الدري كان باينه فيه واحد الدري زوين ولد الناس، يعني كيبان دري طيب. قلت في بالي علاش غادي يبيع لي الساروت، علاش اصلا غادي يبغي يعاونني، شنو باغي مورايا. من بعد عاوتاني قال لي راه حتى الروم كنت ديجا مخلص فيها واحد 100 كواي ديال الضو. لا فهمتي، الا كنتي هانيه عطيني غير 50 والله يسامح. وحتى هنا ما خلصتش، ما عطيتوش فلوس ديال، ما عطيتش في ديك الخمس. حنا تربينا ديما نكونوا مشككين، وديما عندنا العقليه ديال راه الناس كلهم خايبين، وعندنا ديما ديك الفكره ديال اكيد كاين شي حاجه ورا هاد الخير هذا اللي باغي يدير معايا هاد الشخص هذا. ما يمكنش يكون جا دار معايا هاد الخير هذا غير هكاك في سبيل الله، ضروري يكون باغي مني شي حاجه، ضروري يكون باغي يقولبني ولا باغي يجرني لشي حاجه ديالو. كنضيعوا فرص، كنضيعوا علاقات، كنضيعوا ناس زوينين غير بهاد العقليه المغربيه، العقليه ديال الخوف. هذا اول درس تعلمت في الشينوا، ماشي في الجامعه ولكن في العقل. من هاد القصه هذه ما كنقولكش ان تكون ساذج ولا مكلخ، غير هو راه كاين الفرق ما بين الحذر وما بين الشك المرضي. وإلا بغيتي تعيش، تسافر، تخدم، دير اي حاجه بغيتي، خاصك توازن بين جوج حوايج. راه انه ماشي اي واحد باغي يقولبك، وماشي اي واحد زوين راه مالك. ولكن الا بقيتي عايش ديما بالخوف ديال من الاخر، كيفاش غادي، واش غادي يقولبني، واش غادي فهمتي يلعب معايا ماضي وكذا وهادي، راه ديما غادي تبقى عايش بوحدك واخا تكون وسط الناس. دابا خلينا نهضروا بطريقه علميه. العلم اشنو كيقول في هاد الحالات هادو، بحال هاد الحاله اللي وقعت لي، القصه اللي عاودت لكم. هاد القصه اللي عاودت لكم ماشي غير قصه، ماشي بغيت نعاودها لكم غير باش نعاودها لكم ونبقى نعاودها ويخاوي ولا شي حاجه. بغيت نخرج منها بواحد النتيجه، وبغيت نعلمك واحد اللعيبه، وبغيتك تسافر معايا بعقلك. كاين واحد المفهوم في علم النفس سميتو عقليه البقاء. هاد العقليه هذه كتخلق ملي الانسان كيكبر في واحد البيئه اللي فيها قله الفرص، فيها عدم الاستقرار، وفيها بزاف ديال القصص ديال ضحك عليا، تقولبت. العقل ديالك كيدير واحد الخدمه، كيقول لك رد بالك، راه اي واحد قرب ليك ممكن يكون خطر. هاد الشيء مثبت بزاف في علم النفس الاجتماعي. جاي من مجتمعات فيها ضغط اقتصادي قوي، كيكون عندهم مستويات الشك طالعه اكثر من المجتمعات المستقره. بمعنى اخر العقل ديالنا ماشي مريض، غير مبرمج على الخوف. كاين حتى واحد المفهوم اخر سميتو نيغاتيفيتي بايس. العقل ديال الانسان فهاد المفهوم هذا، العقل ديال الانسان كيتفكر الحوايج الخايبه اكثر من الحوايج الزوينه. بحيث انه واحد دار معك حاجه خايبه، العقل ديالك كيعممها على كل شيء، تيقول لك الناس كاملين بحالو، حتى الا جاوك 10 مزيانين تجربه وحده هي اللي تتحكم. وفات التجربه اللي وقعت ليا، العقل ديالي شاف الخاطر قبل ما يشوف النيه. وزيد على واحد العامل خطير اللي هو البرمجه الثقافيه. حنا في المغرب من صغرنا كنسمعوا رد بالك من الناس، ما كاينش شي واحد يعطيك بلا مقابل، النيه مشات مع ناس الزمان. هاد الجمل هادي ما كتكونش غير مجرد كلمات وصافي، كتولي قانون في العقل. ولكن المشكله فين كاينه، ان العقل ديالنا ما كيميزش بين جوج الحاجات، ديال انه كاين واحد الخطر حقيقي وواحد الخوف قديم. هاد جوج حوايج ما كيميزش بيناتهم. في الشينوا ولا في اي بلاد اخرى كاينين ناس زوينين وكاينين ناس خايبين، ولكن اللي دخلتي بعقليه ديال كلشي باغي يقولبني، غادي تعيش بوحدك مشدود في الستريس وفي التوتر. والعلم هنا كيقولك واحد الحقيقه صعيبه، الخوف المزمن كيقتل الفرص اكثر من المخاطره. في داك النهار العقل ديالي ما كانش كيشوف خونا، كان كيشوف تاريخ كامل ديال الشك. وهو كان غير انسان عادي، كان غير انسان باغي يدير المزيان. واحد الخلاصه فكريه لهذا الموضوع ديالنا كامل، ما كنقولش ثق في الناس، ولكن كنقول لك راقب بلا ما تخاف، حيت كاين الفرق كبير بين الحذر والشك. ولا ما حررتيش عقلك من هذا السجن، حتى لو سافرت لاخر الدنيا غتبقى محبوس بعقليه جايبه معاك من البلاد. بيشكوا انهم بينصبوا على بعض وبيحكوا على بعض وبيكذبوا على بعض، ولا حد بيفترض الثقه زي زمان.
محدش بقى ياخد حاجه بنيه سليمه